السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شحالكم طافلات ياك لاباس؟ مرحبتي بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو لا يعود عبارة عن مشاركتي لكم يوم من أيام حياتي العادية هون في أمريكا. كان يوم الكريسماس. ويعني قصدت اني نقول لكم يوم وما قلت لكم عيد لان ما نحتفلوا به، لكن فقط عدلنا غدانا كيف اي يوم صورت لكم، اللي هو الطبق اللي تراعوا فيه درك. سمك مشوي وخضر سوتي. وبعد ما تغدينا توجهنا لداون تاون، يعني فقط ان نغيروا جو ونشوفوا الاحتفال كيفاش. وصورت لكم مقاطع وفيديوهات نتمنى انها تنال اعجابكم وننقل لكم شوية انطباع عن الحياة هون كيفاش، يعني يومياتنا لا أكثر. هذا فقط تفاديا للتعليقات اللي تقد تجي بهذا الخصوص. المهم نبدأ على بركة الله. هون عندي سمك. أي نوع سمك تفضلوا، المهم أنه يعود فيه يعني هبرة، فيه اللحم. لهنا قبضوا سرعت لكم شوي الفيديو يكنه ما يجي طويل. لهنا قبضوا السمكة، لهنا ننظفوها نغسلوها نخلوها تستقطر يعني لين تنشف، وبعدين نقبضوه ونشرحوها بهذا الشكل اللي تراعوا فيه في الفيديو. يعني نحاولوا من قد السلسول نجو مشرحينها، يكنها تنقسم عندنا القطعتين يا غير ما تنقسم بشكل كلي، يعني تبقى قران. بعدين لينزيلوا الرأس ونحاول ما أمكن نظفوها من يعني هذه رانكم مهم الفيديو شارح راسه. ننظفوها حتى بعدين لينصقلوها مرة أخرى وننتقلوا إن شاء الله للحشوة. بالنسبة للحشوة هي تتبيلة السمك المغربية المعروفة بالطريقة التقليدية، ما فيها لا زيادة ولا نقصان. لينقبضوا مزيج القزبر والبقدونس، القزبر والمعدنوس. نقرضوهم بهذا الشكل، يعني لين يعودوا مقرضين حتى. بعدين ننتقلوا نقبضوا فصين والله 3 من الثوم حسب يعني الرغبة، 1 2 3 أو أكثر، كلها ورغبته، كلها كيفاش يبغي طعمته تعود يعني ظاهرة في التتبيلة. وبالنسبة للتوابل كي قلت لكم توابل تقليدية للسمك. لي تشوفوا معايا في الفيديو إن شاء الله موضح لكم كل شيء. هون عندنا زنجبيل، كركم، كمون، بابريكا، ملح وفلفل أسود وشوي من الحار، وتقدروا تزيدوه اختياري. لين نزيدوا قدر من القزبر والبقدونس والثوم، والباقي لين نخلوه للخضر اللي سوتي. بعدين لين نزيدوا عليهم زيت الزيتون، يعني مقدار تقريبا معلقتين كبار، وعصرة من السيترون أو الليمون الحامض تقريبا نص واحدة. نخلطوا الجميع وننتقلوا ياك نحشو بهم السمك. كي اللي شفتوه قبضت مول يقد يدخل الفرن. فرشته بابي ألمنيوم. بعدين له ندير فوقه طبقة من الورق الغذائي، لأن راكم عارفين يعني سلبيات الورق الألمنيوم للطهو، يعني ندخله الفور لين يتعرض لدرجة حرارة متينة يعود انعكاسه سلبي على الصحة. لهذا زدت عليه طبقة ثانية من ورق المطبخ، الورق سلفوريزي قصدي. بعدين له نبدأ نبدأ نحشي السمك بهذه التتبيلة ونركز حتى أنها تدخل في اللحم. أهمية الورق كذلك أني لين نبغي نحول السمكة من المول لطبق التقديم، يعني تجيني سهلة أني نرفدها ونطرحها، ما خسر عليا الشكل، ما لصقت، ما غرات. هذه هي فائدته، ولي تشوفوا إن شاء الله في نهاية الفيديو في نهاية الطبق كيفاش له نرفدها بكل سهولة.
ندخلها الفرن على درجة حرارة 180 تقريبا، اللي تقبض منا ساعة قل ربع أو أقل في الوقت، فقط من تحت، بعدين نقدو من الفوق ياك تتحمر. في هذه الأثناء اللي نبدأ بالخضر اللي نقبض قدر تقريبا 3 أو 4 حبات من البطاطس، نقطعهم نديرهم في ماء مملح ونديرهم على النار ينسلقوا. واستعملت الفاصوليا أو اللوبيا الخضراء لأن نبغي هذه الأنواع الخضر الثنتين مع المشاوي. بعدين يعني أنا استعملت المعلبة، ممكن تستعملوا الخضرة. بعدين لين نديرهم في مقلاة على النار كل واحدة على حذاء، نزيد عليهم ذاك المتبقي من القزبر والثوم، رشة ملح ورشة إبزار، ونخليهم يعني صوتي لين إن شاء الله يجهزوا. بالنسبة للبطاطس راكم عارفين لين نصفيها بعدين نديرها على النار مع التوابل. وهذا السمك جهز، منظره رائع وطعمته خطيرة خطيرة خطيرة، نتمنى انكم تجربوه. قدمته بهذا الشكل مع مرافق يعني مع الخضر اللي درت صوتي في زبدة، راكم شفتوا الفيديو، زبدة وملح وإبزار وقزبر وثوم. وبعدين قدمتها كي اللي قلت لكم مع سوب الشوفان اللي لهيت تلقاوها في القناة. كل اللي جربها ما شاء الله عجبته. وكان عندي أرز ودجاج حميتهم، كان غدا بسيط يعني متواضع وحبيت اني نشاركه معاكم. بعدين كي قلت لكم جهزنا نفسنا وخضنا يعني للداون تاون ولاية إنديانا، مدينة إنديانابلس. كانت الأجواء زوينة، كان الجو من نفسه زين يعني اللي قد حد يتمشى فيه، يعني ما كانت درجة البرودة يعني ما كان بارد حتى. وبس يعني أول شي سبقنا في مول، بعدين لقيناه أنه قافل لأن كانت الساعة تقريبا 5:30 6. فعادي مشينا تمشينا شاركنا الأجواء مع الناس. كانت أمسية زوينة حتى. كل قلت لكم ما هو احتفال لكن فقط مشاركة الجو ورقاج، يعني إنسان يكسر الروتين بما أنه عايش على هذه الأرض وأولاده منها، وهذا فضروري يحسسهم أنه ما هو عازلهم عن المجتمع اللي يلا يندمجوا وينغمسوا فيه. ونخليكم مع الشو اللي له يقدموا في الداون تاون اللي صراحة كان أكثر من رائع. لكن للأسف ما قديت نحتفظ بالموسيقى اللي دايرين ومتماشية مع الشو لأن عليها حقوق نشر. المهم له ننتقلوا إن شاء الله للشو تشوفوه معايا، وبعدين إن شاء الله نجابروا في آخر الفيديو.
وهذه كانت نهاية السهرة في داون تاون. بعدين توجهنا المطعم، ما صورت لكم للأسف لأن التليفون كانت اوريدي شحنها وفى. فلين رجعنا للدار لين نشارك معاكم فقرة زوينة عندي. زينب كانت أصلا سابق بنهارين، سابق ما قبضوا يعني العطلة، جابت خليط من الأوت ميل والحبوب والريزانسيك مخلطينهم، هذه هي اللي بتشوفوا في الصورة، ويعطوه لهم، يقول لهم كم كوا إنكم إلى هذا الخليط، راح تقرأوها على الصورة، إلى يعني شتتوا قدام دار سانتا أو بابا نويل اللي يشوف الأشعة ولا يدخل عندكم للدار ويخلي لكم لا يخلي لكم هديتكم. فقامت هي جهزت له الكوكيز وجهزت له الحليب، وكتبت له هذه الرسالة put the present under this table، إنه طرح لي هديتي تحت هذه الطاولة from زينب. والريندير هذا الحيوان اللي يكون راكب عليه خلات له جزر بما أنه يبغي الجزر. المهم لين صبحت مع الصباح طرحنا لها هذه اللعبة اللي ديجا اشتريناها لها نهار سابق، قلنا لها أنه هو اللي جايبها لها. نخليكم مع صور التقطتها عدستي في ذيك الليلة، نتمنى أنها تعجبكم، ونتمنى الفيديو كامل يكون راق لكم وعجبتكم عجبكم الطبق، وإن شاء الله تشاركوه معايا كي اللي تعدلوا دايما. مشكورات، حتى نتحرى إن شاء الله تفاعلكم معه، وصور تطبيقاتكم دايما كالعادة ارسلوهم لي على سناب ولا الانستغرام اللي تلقاوهم في صندوق الوصف للتواصل أكثر. دمتم في رعاية الله، وشاكرة حتى تفاعلكم مع القناة، إن شاء الله تكبر بكم. وهذه الصور نسيت ما قلت لكم، من يعني الإدارات كامل يكونوا محتفلين ومعدلين ديكوريشن زوينة، حتى ما اخترت إنها تفوتكم، لذلك صورت لكم هذا المقطع شوي. نتمنى الفيديو يكون زيان عندكم، ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديد يمكن في السنة الجديدة 2020 يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر، واني بكم. باي.